بيانفينيو شي لا شين دو كاميليا. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الشوربه ديال العدس لي بور لي زونفون كي ما كياكلوش الخضره. دونك نورمالمون انا كنشد العدس نورمالمون حمر، كنشدو كنرقدو شويه في الماء باش ما يتفرتتش لينا. ابري كندير معاه بصله، كندير معاه خيزو، وكندير معاه بطاطا. هذه باسكو غادي ندير واحد طاجين ديال اللحم من بعد غنديروا الشوربه والعدس. كنحتاجوا فيها معلقه ديال صوص طوماط، يعني مطيشه ديال الحك، شويه البزار، شويه الملح، شويه زيت العود، انا حيت كنخدم بزاف بزيت العود كيعجبني، وشويه ديال الخرقوم هارك. فوالا على بركه الله نبدا. غادي نقطعوا البصله، عفوا غندير شويه الزيت يدير، غندير شويه في الكاميله، غادي نشعل عليه البوطه. فوالا غادي نقردوا البصله نخليوها تشحر مزيان تتهود لينا، ما تبقاش واقفه بحال هكا. انا كنفضل هاد الشوربه حيت الدراري اللي ما كياكلوش الخضره ديريها وطحنيها وياكلوها بحال سي كومين سوب، يعني لا سوب وليغويم هذيك، يعني منفعه في هذا البرد. الدراري اي واحد يمكن له ياكلها. فوالا غادي نخليو البصله عندها واحد شويه، غادي نبقاو نحركو يعني كنخليو البصله بما تشحرات لينا. خاصنا نقطعوا هاد الخضره، نقطعوا. انا ما سمعتو شي هضره راه كي ولدي كيدير الدوفار ديالو، يعني داكشي واش غادي تسمعوا شويه الهضره ديال ولدي كيهضر. كنتمنى هاد الشوربه، انا دقتها عند المطاعم التركيه، مي فرانشمون الشوربه زوينه ومزيانه للبرد. حنا كنا كنشربوها الصيف والشتاء، مي فما كنا نمشيو لبلجيكا كنا ضروري خصنا ناخذوها في الاول، ضروري خصنا نشربوها في الاول. ما كنديروش الملحه والبزار في الاول باش ما يتحرقش لينا هاد الملحه، كنديروا غير بصله شويه مزيانه. ابري كنصفيو هاد العدس. سي نورمالمون هو ديال العدس ديال الترك، يعني تيديروه التواركه بزاف. حنا ما تنديروش، حنا كنديروا العدس الاخر، مي هما هاد الشوربه ديالهم فرانشمون لي نصفيوها من الماء. كنديروا شويه الماء باش ما يتحرقش لينا. سمحوا لي على هاد، نديروا شويه الماء باش ما تحرقش لينا البصله. بري كنديروا معاها الخضره، نديروا معاها هاد الخضره. ابري كنديروا الملحه والبزار، كندير على حسب الذوق ديالكم، يعني انا ما كنكثرش الملح، على حسب ميزونفون كيجيهم باش ما يجيوش مالح، ولا على حسب راجلي. ابري كندير صوص طوماط، كيبقى الاختيار ديالكم، يعني نتوما اللي تقولوا بغيتو شويه حمار، بغيتو على حسب اي شخص شنو كيبغي. كنحركو مزيان، فنخليو هادشي صافي. كنخليو واحد 5 دقائق ابقي كنديرو. انا بغيت نوريكم هاد العدس ها هو يعني كيدير. ابري كنديرو انا هنايا في مع الماء باش ما يديرش ليا، ما يجلفش ليا بزاف. انا بغيت نوريكم العدس كي كنشريه وابري كيولي بحال هكا. بعد ما خلى لينا هادشي مزيان، يعني كنزيدوا عليه العدس، كديروا كله
صافي وحنا كنحركو مزيان. ابري كنزيدو عليه الماء، يعني كنخليه ابري غادي نزيدو الماء باش نطحنوه. دابا حنا درنا الماء اللي غادي يكفي باش يطيب، ابري غنديرو الماء باش غادي. سمحوا لي ما درتش واحد، نسيت واحد ما درتش الخرقه، سمحوا لي. يعني غندير واحد شويه باش يعطي اللون صافي. ابري كيبقى لكم الاختيار نتوما اشنو اللي كتبغيو. فوالا غنخلي هاد الشوربه ديالي كطيب. ابري غادي ندوز انا الطاجين ديالي ان شاء الله ندير العجل الابيض. بالنسبه لينا حنا هنا في الخارج كنديروش الطاجين يعني يوميا باش نطيبوه، كنبروفيتيو السبت والحد فين تناكلوه ان شاء الله اون فامي. يعني كلشي كيعرف يقطع البصله. بقي كتبقى البصله نتوما كيفاش بغيتو تقطعوها، هادشي اختيار ديالكم نتومايا. كنديروا الملح على حساب، انا ما كنكثرش الملح. ها كندير شويه خرق عرك، سمحوا لي البنات ما وجدتش يعني هاد السكينجبير غنديرو ابخي. فوالا غنديرو اللحم ديالنا اللي غسلتو، نخليه غادي نشعل عليه يتقلى شويه، غادي نشعل عليه يتقلى شويه. وانا ديما كنزيد شويه انا كندير شويه الماء باش ما تحرقش ليا هذيك البصله وما يتحرقش ليا هذيك القامه. البنات كتعجبني ريحه زعفران، دونك كندير هاد الضويمات كيعجبوني مزيان. وغنبدا غنبدا نقلبهم شويه. شتي ملي كديروا شويه الماء يعني ما كتحرقش لكم هاد البصله هاد القامه. بغيت نقول لك حيت ما الزيت غادي نديرو من بعد، يعني ملي غيتقلى شويه غادي نسد عليه، نسد على الطاجين ديالي نخليه واحد 5 دقائق. ابري ندير عليه الزيت العود، وانا كنطيب عليه بزيت العود. يعني ما كيعجبنيش الزيت الاخر. ابري كيبقى لكم الاختيار ديالكم، يعني كل واحد يدير لي الاختيار ديالو. انا غنوريكم نيت الشوربه كي كطيب. ها هي يعني غادا كطيب، ها كنخليوها طيب مزيان. شي مني انا كندير واحد الطريقه ملي كنفزق هذيك العدس في الماء، يعني ما كيحتاجش ليا الوقت بزاف نضيعو باش يطيب، نسد عليه في كوكوط يعني واحد ربع ساعه دغيا كيطيب ليا. وانتم غتشوفوا معايا كي غادي نوجد هذا الشيء. يلا من بعد 5 دقائق حنا دابا يعني حلينا عليه. شتي ما تتحرق لا بصله، ما كيتحرق لا القامه لا والو. ملي تديري شويه الماء، يعني ماشي بليجي ديري واحد الكميه كبيره ديال الماء. فوالا دابا وقيلا انا كثرت شويه نخرقهم، مي ماشي مشكل. ابري مع الخضره غادي نزيد انا شويه زيت العود، انا حيت كيعجبني زيت العود نطيب يكون في طاجين. دابا غادي نخليه واحد شويه ثاني بما الزيت تفاعلت مع البصله ومع القامه. ابري عاد غادي نرويه. فوالا وهنا معكم. فوالا البنات حنا رجعنا لكم. حنا الشوربه زدت ليها شويه الماء باش يعني قلت لكم راه يعني الماكسيموم ديالها 20 مينيت هي دغيا كطيب. يعني هي زدت لها شويه الماء باش نطحنها معكم قدامكم. انا نوريكم الطريقه باش غادي نطحنها، يعني كلشي كيعرف كيطحنها. دونك غادي نطحنها وغادي نخليها شويه تشرب،
يعني تيقوني واحد الشوربه غتجي زوينه غتعجبكم. حنا قلت لكم مثلا نمشي لبروكسل كنمشيو نتغداو تمايا ولا كنمشيو ندورو، ضروري خصنا نشربوها في الاول، يعني الصيف والشتاء، يعني متاكده منها غادي تعجبكم. صافي كطحنوها مزيان بحال هكا. اللي ما عندوش هذا يقدر يطحنها في مولينكس ماشي مشكل. بعد ما طحنا هذه لاصوب ديال الشوربه غادي نخليها نشعل على واحد شويه، يعني تعقد شويه. صافي وهي الشوربه ديالنا غادي تكون واجده ان شاء الله. غادي نوريكم طاجين اللي قلت لكم انا كندير فيه شويه الماء باش ما يتحرقش ليا. يعني شوفوا لاصوص كتجي خاطره زوينه، يعني حتى حاجه ما تتحرق، وكي داكشي كيتحمر مزيان. سمحوا لي مشيت تقلب ليا فوالا. يعني هذا اللحم ديال العجل راه دغيا تيطيب، ماشي كيشدش ما كيشدش الطياب بزاف. فوالا انا معكم قلت لكم بان الطاجين ديالنا ها هو طاب. وكتشوفوا البصله هي دبلات البصله، يعني ما تحرقات لينا، ما ولا ملي كديروا شويه الماء في الاول تاكدوا بان راه ما تيطرى لها حتى شي حاجه وكتجي بنينه وهي دبات. ابري كيكون اختيار ديالكم نتوما. باش انا درت هنايا عندي جلبانه وهنا درت بطاطا، ابري كيبقى الاختيار ديالكم. شوفوا نتوما باش شنو باش تخضروا الطاجين ديالكم. هنا معكم فوالا. خاصك تزربيه غالونتي ولا ما خصكش. فوالا ابري كديروا جلبانه. انا عزيزه عليا فلفله حاره ضروري كندير الحار. ابري غنمشي نجيب الزيتون والحامض وهنا معكم. هو الزيتون غادي نديروه، ما لقيتش الحامض دونك تقاد عليا الحامض. دونك ابري غادي نمشي نجيب غندير شويه الماء باش ما يتحرقش ليا الطاجين ديالي، حيت هذيك جلبانه فيها الماء، يعني انا ما غاديش نكثر الماء باش ما يجينيش كثرة لاصوص هنا. فوالا هنا معكم. فوالا البنات وصلنا للنهايه ديال التحضيرات اللي كنوجدوا. فوالا بغيت نبارطاجي معكم هذا الشيء بان ها هي الشوربه ديالنا وجدات، يعني متاكده ان شاء الله انا كتعجبني. و ابري كيبقى لكم الاختيار، بغيتو ديروا فوق منها الربيع ابري كيبقى الاختيار ديالكم. هي الشوربه ديالنا وجدات يعني بالصحه والراحه. بغيت نوريكم الطاجين ديالنا اللي وجد ها هو، يعني مع هذا البرد مزيان، فيه بطاطا فيه جلبانه. ابري كيبقى الاختيار ديالكم. وشوفوا لاصوص كيجي، يعني ما كثرش الماء، كيجي لاصوص خاطر زوين وما فيش كثره الزيت ما فيش كثره الماء. فوالا بالصحه والراحه. وما تنسوش تقولوا لي واش عجبكم هذا الشيء اللي قدمت لكم اليوم، والمشاركه وابوني لايك، وكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. وان شاء الله غادي نتقاسم معكم بزاف د الحوايج ان شاء الله اللي غنوجد معكم مره اخرى. وبسلامه. ما تنسوش تلايكوا في عالم كاميليا. السلام عليكم.